صباح الخير الغزالات. اليوم جيت نشارك معكم الطريقة ديال البروتين اللي كنخدم به. هاد ال cliente هادي كانت دارت les mèches ودابا جات باش تلقى دير البروتين باش تعالج الشعيرات ديالها. هنايا من بعد ما غسلناه باش يتحل المسام، انا غادي نوري لكم الطريقة. دابا غادي نشفوه ونعاود نصوروا لكم. هانتوما البنات من بعد ما نشفنا الشعر 100% كيف كتشوفوا معنا، ها هو الشعر ديال ال cliente ديالنا نشفناه 100%. دابا غادي نبداو نابليكو ال produit étape par étape وغادي نوري لكم من بعد ملي نكملوا. بالنسبة للناس اللي تيغسلوا شعرهم قبل من البروتين، تنغسلوه ب shampoing sans sulfate باش كيتفتح المسام، باش la cliente كتستافد من البروتين يعني وكيعطيها نتيجة زوينة. هانتوما كيف كتشوفوا معنا هذا هو شعر كليانتنا. مرحبا بك البنات. ها البروتين انا كبيتو هنايا، هو هذا بروتين اكاي ديال امازون من عند خويا بوزكري من كازا. صراحة احسن produit، لا في النتيجة ديالو لا في الناس اللي كيعانيو من المشاكل ديال الريحة ديال البروتين ما فيهش الريحة. بالنسبة للحوامل، بالنسبة للاطفال، هو خالي من الفورمول يعني وكيعالج الشعر 100%. هانتوما بقاو معايا البنات، حنا غادي نبداو الخدمة دابا، غادي تشوفوا الطريقة. البنات من بعد ما ابليكينا ال produit في الشعر كيف كتشوفوا معايا، ها هو غنخليوه من 40 دقيقة حتى 60 دقيقة، ومن بعد غادي نفزقوه نشفوه وغنوري لكم النتيجة ملي نساليو ان شاء الله. هانتوما كيف كتشوفوا معايا من بعد ما دازت 40 دقيقة السيدة خلينا لها الشعر مده ساعة د المكانة، كنفزقوه لدرجة ديك 80%، تنفزقوه حتى 100%، كنمسحوه بالفوطه. دابا غادي نشفوه، après غادي نستعملو ال plaque باش كتسرح الزغبه. حنا غنكملو نعاود نصور لكم. هانتوما البنات كيف كتشوفوا معايا ملي سالينا ال plaque للشعر، قلنا دابا نغسلوه ونشفوه ونوريو لكم النتيجة. بالنسبة للبنات البرومو راه باقي هنايا، باقي البرومو مازال ما تسالاش، مازال حتى ل 15 في الشهر ان شاء الله، باش اللي بغات البرومو ديال 500 درهم تستافد منه مرحبا بها. راه دايرين امازون سواء شعر طويل ولا قصير 500 درهم، مرحبا بالجميع. هانتوما كيف كتشوفوا معنا دابا حنايا كنغسلوا الشعر. صراحة راه بروتين هائل رائع، تيعالج الشعر، تيمنع التساقط، مصادق عليه من طرف وزارة الصحة. بقاو معنا البنات، حنا غادي نغسلوا لها البنت شعرها. غنغسلوه ب shampoing sans sulfate ديال نيت الشركة من عندهم كناخذوا البروتين عند خويا بوزكري، كناخذوا عنده تا هو الشامبوان ديال البروتين لي sans sulfate، فيه شامبوان الملين والسيروم. هما البنات من بعد ما غسلنا ليها شعرها ها النتيجة ديالته. انا غادي نشفو ونشارك معاكم. ها هو دا الماسك والشامبون باش غسلت ليها، هذا هو السيروم. هما كناخذوهم من الشركة ديال بوسكري، اللي بغات la gamme حتى هي مرحبا بها. هانتوما البنات ها النتيجة من بعد ما غسلنا الشعر، هانتوما تبارك الله جا رائع جدا بصحة الكليانه ديالنا. ومرحبا بالبنات كاملين اللي بغاو يستافدوا من البرومو ديال 500 درهم. كي جاك شعرك اختي؟ زوين، الله يعطيك الصحة. الصحة والراحة، تستاهلي ما اكثر، صحتك وراحتك. ونتمنى البنات يعجبكم الفيديو، والى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا على المتابعة.